اتذكرت اخر مره سافرت بالطياره هيدا البياض، ووقتها كان كتير حبيت المنظر، مثل واحد هيك يمكن بده يروح ينفس عن حاله بيطلع بهيدا البوت وبسافر فيه. حريه كلمه واحده وحيت لي هيك بعرس، والعرسان واصحابهم هيك عم يكبوا الورود بالبحر. إيلان بكينا كلنا، كنت بتمنى انه لو كنا قدرنا نحمي هيدي الطفوله.